عليك عمي ابو راشد، دور الفاتورة. ايه ما لقيتها، انت ما اخذت؟ لا لا يا ابو راشد، ما في فواتير ورقية، خلاص صارت تصدر الكترونيا كل 28 من الشهر الميلادي، فاتورتك بيدك. اقول يا ابو راشد حدث بياناتك وريح بالك.